السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد، فيديو ديال الصفحة 183. العنوان ديالو الباسي كومبوزي افيك لوكسيليير اتر. اذا نبداو على بركة الله. لوبجيكتيف ديال الدرس savoir conjuguer les verbes au passé composé avec l'auxiliaire être. اذا هذا هو الهدف ديالنا من هذا الدرس. الهدف هو ان كيفاش نصرفوا كيفاش نكونجيغيو دي ان فيرب، نصرفوا واحد الفيرب اللي هو بلوكسيليير اتر. اذا لاحظوا معايا هنا. اذا اول شيء لو باسي كومبوزي افيك لوكسيليير اتر. اذا كنا ديجا درنا واحد الدرس ديال لو باسي كومبوزي، ولكن ماشي افيك لوكسيليير اتر، بلوتو افيك لوكسيليير افوار. اذا عرفنا كيفاش انا نصرفوا. كاينين لي فيرب اللي كيتصرفوا في لو فيرب لوكسيليير افوار، وكاين لي فيرب اللي كيتصرفوا بلوكسيليير اتر. اللي خصكم تعرفوا ان لي فيرب اللي كيتصرفوا بلوكسيليير اتر هما قلالين. كاين شي 14 فيرب لي فيرب برونومينو، يعني شي حاجه اللي ماشي صعيبه انكم تحفظوها، والطريقه ديالو بسيطه جدا. فقط تبعوا معايا هذا الفيديو باش تفهموه اكثر. اذا غادي نبداو باول حاجه. قبل ما نبدا معكم الدرس ديالنا، اللي خصكم تعرفوا ان الباسي كومبوزي يعني الزمن ديال الباسي كومبوزي شنو هو كتذكير. باسي كومبوزي هو auxiliaire être ou bien avoir واحد فيهم plus واحد البارتيسيب باسي ديال لو فيرب، بارتيسيب باسي دو فيرب. اذا الباسي كومبوزي هو لوكسيليير être ولا avoir، يعني واحد فيهم راه ماشي بجوج، بلوس بارتيسيب باسي دو فيرب اللي هادو اللي كنسميهم مكمل فعل. اذا غادي نبداو. ce que je sais الجمله tôt le matin je prends mon petit déjeuner à la maison. في الصباح الباكر كناخذ mon petit déjeuner فطوري في المنزل، يعني اخذ فطوري في المنزل. جمله ب hier j'ai pris mon petit déjeuner chez ma grand-mère. البارحه اخذت فطوري عند جدتي. اول حاجه غادي نقارنوا ما بين هاد جوج جمل باش نعرفوا غير باش نعرفوا شنو الفرق بيناتهم. هنا لو ميزون جو برون. اذا نشوفوا حنا بما اننا كنهضروا على لا كونجوكيسيون غنركزوا على لو فيرب. اذا جو برون يعني لو فيرب هنا فاش مصرف. لاحظوا معايا جيدا. اذا عندنا لو فيرب بروندر، عندنا اس لا ديتيرمينون دو بريزون. دونك هاد الجمله هذه مصرفه في البريزون. ايير هذه باينه اننا فاش كنقولوا ايير دونك راه في الباسي. اذا هذه غنكتبوا باسي هنايا، ولكن غنعاود نكملوا شنو باسي. جي بري مون بيتي ديجوني. جي بري عندنا لوكسيليير افوار والبارتيسيب باسي دو فيرب بروندر. دونك هذا باسي كومبوزي ولكن بلوكسيليير افوار ماشي بلوكسيليير. اذا غادي نبداو هنايا هذا التحليل ديال هاد الجمل هادو. ديال السؤال الاول à quel temps est conjugué le verbe de la phrase A. احنا قبل ما نقراو الجمل راني عطيتكم. اذا لو طون يعني الزمن فاش مصرف لا فراز A، ها هو يعني جاوبنا عليه في البريزون. à quel temps est conjugué le verbe de la phrase B. فينا الزمن مصرف لا فراز B. اذا في الباسي كومبوزي ها هو الجواب عطيته لكم هنا قبل ما نقراو كاع حنا لي كيستيون. دونك troisièmement اذا السؤال الثالث dans la phrase B. في la phrase B هي la phrase B le verbe prendre هو le verbe prendre. إذن ها هو le verbe prendre باش تبان لكم هو pris. est-il conjugué avec l'auxiliaire être ou avoir. قالك واش هو مصرف مع l'auxiliaire être ou bien l'auxiliaire avoir. لاحظوا معايا هنايا الا كان l'auxiliaire être شنقولوا؟ واش غنقولوا جي ولا جو سوي؟ غنقولوا بطبيعه الحال جو سوي، ولكن عندنا هنا جي. اذا هذا لو فيرب. اذا l'auxiliaire avoir. اذا auxiliaire avoir. c'est très facile. هادو اسئله سهلين جدا. اذا غندوزو جو ريفليشي اي جو مانيبول. غنقراو الجمل الاولى ا بي سي. اذا جمله ا la semaine dernière في الاسبوع الماضي
Je suis allée en voyage avec mes parents. أنا ذهبت في سفر مع عائلتي. La semaine dernière, je suis allée en vacances avec mes parents. B. Hier, البارحة. Tu es venu en retard à ton rendez-vous. Tu es venu en retard à ton rendez-vous. البارحة. أتيت متأخرا عن موعدك. جيتي معطل على الموعد ديالك. C. Lundi dernier. الاثنين الماضي. Elles sont rentrées tard de Tanger. هي دخلت متأخرة لمدينة طنجة. إذا كانت مسافرة ودخلت متعطلة في وقت متأخر لمدينة طنجة. إذا أنا شرحت دابا هاد الجمل، غندوزو للأسئلة باش نحلل الجمل شنو بغاو منهم. سي فراز. إذا هاد الجمل هادو سونتيل أو بريزون أو باسي أو فيتور. إذا غنلاحظوا واش مصرفين في البريزون أو بيان في باسي أو بيان فيتور. إذا غنلاحظوا هنايا جو سوي ألي. إذا عندنا auxiliaire être participe passé. Tu es venu auxiliaire être participe passé. Elles sont rentrées auxiliaire être participe passé. Donc فاش مصرفين au passé composé. زيدو فوق تحت منها composé. relève. إذا غنستخرجوا les expressions qui le montrent. غنستخرجوا الكلمات اللي كتدل على انهم الباسي كومبوزي. راه ساهلين، راه كنت شرحتهم لكم. اذا باش نبينوا اننا ابار لو فيرب راه كاينين الكلمات اللي كيبينوا انهم صارفين في الباسي. لا سيمين ديرنيير، ايير، لاندي ديرنيير اكسيتيرا. اذا ها هما كتبوهم هنايا. لا سيمين ديرنيير، بلس عندنا ايير بلس وعندنا لاندي ديرنيير. إذن هادو لي زيكسبرسيون كي لو مونطر. غندوزو السؤال رقم 5. كي لي لانفينيتيف دي فيرب كونجوغي. لانفينيتيف كيكون عندنا لو فيرب ولكن لانفينيتيف ديالو الاصل. بحال مثلا جي مثلا نعطيكم جو سوي باسي مثلا او طابلو. جو سوي باسي او طابلو. لو فيرب باسي راه الاصل ديالو هو باسي اللي كتسالي ار على فان. دونك لانفينيتيف هو الاصل ديال لو فيرب. دونك غنستخرجوا هنا لانفينيتيف ديال هاد لي فيرب هادو اللي عندنا هنايا. مثلا هنا لو فيرب الي. دونك الي هذا لانفينيتيف ديالو هو الي اللي كتسالي ار. فوني لو فيرب فونيغ. رونتري لو فيرب رونتري. لو فيرب دو بروميي جروب اللي كيسالي ار على فان. سيزيام. إذا دابا غادي ندوزو السؤال 6. à quel temps sont conjugués ces verbes. قال لك في اين زمان مصرفين هاد لي فيرب وكي لوكسيليير يوتيليزي. سي تري فاسيل بما اننا راه كنهضروا على الباسي كومبوزي ديال الباسي كومبوزي. دونك راه هادو باينين انهم واش مصرفين في الباسي كومبوزي حيت عندنا لوكسيليير être au passé au participe passé ديال لو فيرب. دونك هادو à quel temps conjugué. اذا passé composé. إذا كي لوكسيليير يوتيليزي هو لوكسيليير être. auxiliaire être حيت عندنا جو سوي tu y es elles sont. دائما استحضروا لو فيرب être au présent. وفاش يكون عندكم باسي كومبوزي افيك لوكسيليير avoir استحضروا لوكسيليير avoir au présent. عفوا لو فيرب avoir au présent. دابا غندوزو السؤال رقم 7. conjugue le verbe aller au présent au passé composé à toutes les personnes. إذا خصنا نصرفوا لو فيرب aller au présent في toutes les personnes. إذا في singulier في pluriel. إذا تبعوا معايا في هذه الورقة هذه. أنا غادي نحاول أننا نصرفوه ونيت نشير لكم شي أمور. إذا لو فيرب aller أول شي غادي نبداو جو tu as il a etc. إذا جو tu il elle nous vous. هنا il و elle غادي نقسموهم. علاش؟ باش نبين لكم شي واحد القاعده ضروريه ومؤكده باش تعرفوها هنايا. vous il avec s ou bien elle avec s. دونك دابا حنا لو فيرب aller au passé composé.
اذا دائما باش اننا نخدموا على لو فيرب الي او باسي كومبوزي، لو فيرب الي كيتصرف مع لوكسيليير اتر. دونك خصنا لوكسيليير اتر او بريزون. يعني شنو خصنا نكتبوا هنايا؟ لو فيرب اتر. اذا je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, elles sont. Très bien. دابا الان غير خصنا بارتيسيباسي ديال لو فيرب الي. هكاك انا اولا غادي نشجعكم انكم الا بغيتوا بحال هكا تصرفوا لو فيرب انكم ديروا لو فيرب الي باسي كومبوزي، يعني عادي جدا. باسي يعني الي غديروا ليه بحال هكا الي حطوها على هذا الشكل، ومن بعد غادي تشوفوا القاعده اللي غادي نوريها لكم. الي تري بيان. دابا الان عاد غيكون عندنا واحد التغيير. دابا فاش كتكون جو سوي الي كنهضر على راسي، بما انني كنهضر على راسي دونك عارفه راسي واش فيمينا وبيان ماسكولين. الا كنت فيمينا غادي نزيد هنايا، من حقك تزيد او دو فيمينا، من حقك انك تزيد او دو فيمينا الا كنتي عارفه راسك فيمينا. جو سوي الي دونك ممكن تحط تي. وبما انني ما عارفاكش انت واش فيمينا او ماسكولين، دونك الا كنت عارفه بانك فيمينا ممكن نزيد من حقك تزيد لان انا عارفه بان انت فيمينا. il هو دونك ما غاديش نزيدو دو فيمينا، وبما انه هنايا عندنا هو سينغولير دونك ما غاديش نزيدو اس دو بلوريال، دونك ما غادي نحطو والو هنايا. ال هي هادي كلنا عارفين بان ال فيمينا، دونك غادي نزيدو هنا واحد بتيت ديال فيمينا. مزيان. دابا الان غادي ندوزو نو سوم. حنا رحنا جمع، ما عرفناش راسنا واش مذكر واش مؤنث، دونك غادي نزيدو هنا بعدا اس. هذه مفروغه من هذه، ضروري نحطو هنا. ولكن الا عرفتوا راسكم بانكم نو كاملين فيهم دي فيمينا، كلشي فيمينا، ممكن نزيدو واحد بليت هنايا. ولكن الا كان داخل ان غارسون، واحد الدري داخل، راه ما محققش ديري هنايا، حيت الدري دائما كيغلب. واخا يكونوا 100 مراه وواحد بيبي ولد راه كيغلبهم، يعني ما غاديش تدخل هنا. فوزيت الي هنايا فوزيت، يعني دونك هنا غتكون اس دو بلوريال. il مذكر دونك غنزيدو اس دو بلوريال. هنا عندنا ال دونك هن كلهم اناث، اذا واحد بتيت دو فيمينا و اس دو بلوريال. مفهومه؟ اذا هادو كيكونوا ضروريين. هاد لي اس هنايا كيكون عندنا في البلوريال، هادو هما التغيرات اللي كيكونوا في البلوريال، وهادو هما اللي كيكونوا في السينغولير. لي اس دو بلوريال دو فيمينا مهمه وضروري ما نحطوها. مزيان. الان هذا مفهوم. دابا الان غادي ندوزو ل سكو جي ابري عفوا سكو جي ابري كومبليت لا ريغل افيك. اذا نكملوا هذه القاعده باش participe passé avoir passé composé ou bien être. تبعوا معايا جيدا. هنا بما اننا كنهضروا على الباسي كومبوزي، لو باسي كومبوزي اي فورمي او اوكسيليير، يعني كيتكون مناش. اذا لو باسي نكتبوا هنا لو باسي كومبوزي اي فورمي دو لوكسيليير. اذا عندنا دو زوكسيليير اللي ممكن انا الباسي كومبوزي تصرف فيهم. اذا كاين لوكسيليير être auxiliaire avoir. Dans le passé composé être avoir مشكلنا au présent. donc le verbe être ou le verbe avoir ضروري انهم يكونوا au présent. راه الا ما كانوش au présent donc راه passé composé ديالنا خطا. de l'indicatif et du verbe conjugué. اذا شنو غيكون عندنا هنايا؟ غيكون participe passé. اذا participe passé ديال le verbe conjugué. participe passé du verbe conjugué. اذا le passé composé مناش كيتكون l'auxiliaire être ou bien avoir au présent de l'indicatif، mais كيكون اما le verbe être ou bien le verbe avoir ou participe passé ديال le verbe اللي حنايا بغينا نكونجوغيو. سي تري فاسيل. اذا هذا لو فيرب باسي عطينا لنا هنايا، عطينا لنا بحال اللي شرحنا لو فيرب افوار.
بحال اللي شرح لنا لو فيرب الي عفوا. اذا باسي جو سوي اذا مصرف في لوكسيليير اتر والبارتيسيب باسي ديال لو فيرب باسي. دونك جو سوي باسي على فان، ولكن او دو فيمينا بما اننا نعرف راسي واش فيمينا او بيان ماسكولين. tu es passé il est passé il est passé او دو فيمينا حيت عندنا ال. نو طبيعه الحال اس دو بلوريال او الا كانوا كلشي هون فيمينا. فو الا كانوا كلهم فيمينا ممكن تزيدوا او، ولا ما كانوش فيمينا كنحيدوا او. راه قلت لكم الا داخل راجل واحد فقط راه كيخسر كلشي داكشي، يعني كتحط اس دو بلوريال فقط. ال il افيك اس اذا هم كلهم ذكور، دونك غادي نديروا اس دو بلوريال، ما محقناش نديروا او دو فيمينا. ال سون باسي هنا عندنا او دو فيمينا لانهن هن كلهم اناث ما دخلش فيهم مذكر، و اس دو بلوريال. الان غندوزو جو فيريفي ميزاكي. complète ces phrases avec les verbes au passé composé. اذا عندنا هنا دي فراز وغادي نحاولوا اننا نصرفوهم في passé composé. لاحظوا معايا جيدا. اذا غنبداو hier البارحه. hier je le verbe aller. اذا je suis aller. محقنش ندير هنا والو حيت انا ما عرفتش هنايا الجمله كيهضر على شي واحد ما عرفتش، ماشي عليا انا. دونك جو سوي aller. دونك البارحه ذهبت لمكتبه المدرسه على بيبليوتيك دو ليكول. pendant les vacances يعني خلال العطله. نحن اذا nous sommes participe passé de présent. nous sommes allés. خصنا هنا اس دو بلوريال. nous sommes allés en voyage au nord du Maroc. نحن ذهبنا في سفر لشمال المغرب. l'été dernier يعني الصيف الماضي. vous اش غادي نديرو هنا؟ vous êtes parti اي على fin. وممكن نزيدوها الا كنا عارفين بانهم كلهم اناث، و اس دو بلوريال ضروري نحطوها اشوفال. اذا الصيف الماضي ركبتم في الخيل او على الخيل. لا سومين ديرنيير السيمانه الفايته. tu اذا اش غنديرو؟ tu es parti. اذا غادي نزيد ممكن نزيدو او دو فيمينا الا عرفتوا بان هذاك الشخص اللي قبلتكم فيمينا. اون افيون السيمانه الفايته ذهبت في الطائره. اون افيون. il est sorti. انما غادي نزيدو لا فيمينا لا ماسكولين، حتى حاجه ما غنزيدو حيت هنايا il هو ماسكولين. اذا اون كورون بور اريفي ا لور. اذا هو خرج يجري باش يوصل في الوقت. اذا هذا فيما يخص الصفحه 183. شكرا على تتبعكم. الى عندكم شي تساؤل ممكن تخلوه لي في التعاليق. الى اللقاء، فرصه قادمه.